السلام عليكم حبايب قلبي. علينا ذن فحول 45 فحل جلدات فرخ بالطارمية أمانة الله ورسوله. الطيور جبناها وربات فرخ والطيور معروفة هناك بالطارمية، ولا يشوف راعيها يعرفها. الطيور عمرها سنتين إلا الطيور. خوش بيها الأشعل بأحمر، بيها هذا الشاملي بأصفر. 1 و7 أشهر الطيور أمانة الله ورسوله. الطيور جلدات فرخ والطيور صحيحة، بس اللي اشتراها صاحبي يريد يبيعها لأن بيتهم إيجار أمانة الله ويريد يشيلون. خوش كفي لك الله. والطيور راح اخذها خليها يمي بالمحل لأن الولد راح يشيل حتى براجتها للبيع. والطواير مالتها موجودة، الطواير بها حلقات من الحلة، هم جلدات فرخ الطواير هم خوات اللي يريدها بخدمتي اني. هاي الطيور أمانة الله ورسوله. الطيور ما بيها طير يتعيب، هذا الحن بيها الكحكة. هاي الطيور تريدها بخدمتك اني. خوش هاي الطيور تك بيها كعاكيل، بيها الحافل مكحكة، بيها الزلفين، بيها القصة. أمانة الله ما بيهم طير يتعيب. هاي الطيور تاخذها وتعاتبنا عليها، واي طير بيعه واشكال ب10 طيور. بس والله راعيهن يريد يشيل، مأجر البيت وابو البيت يريده، الله شاهد. هاي الطيور وبخدمتكم، انا راح اصورهم طوايرها وبخدمتكم حبايب قلبي.